اولا انا كان الهدف في المباراة هذه ان نفوزوا بالمباراة، جينا باش نفوزوا بها لانها نعتبرها منعرج حاسم في باقي المشوار، يعني باش نحتلوا المراتب الاولى، وللاسف ما فزناش. تعادل بالنسبة لنا نتيجة سلبية. فيما يخص رويسات او فريقنا، يعني ما الفريقان يعني المستوى ما رقاش المستوى يعني المطلوب. ما شفتش الاحصائيات، يعني مازال صح مازال مباريات، 4 أو 5 مباريات، لكن ما نقدرش نقول انه خلصت الحظوظ ولا، يعني نكملوا المباريات تاعنا نلعبوهم بكل قوة من اجل الفوز. غياب بودبوز اليوم سي رابح بن صافي ممكن نقول انه اثر شوية على مردود الفريق؟ يعني ماشي غير بودبوز، يعني غياب بودبوز، غياب صار، اصابه بادا. يعني اذا كان شفتوا في الشوط الثاني المستوى نقص المستوى كثير، وهذا بسبب انه نقدر نقول في وسط الميدان ما لقيناش يعني اللاعبين اللي يخرجوا الكره بهذا المستوى. في الشوط الثاني كان يعني نقدر نقول اللاعب ما كانش في المستوى، وهذا هو رجع للسبب غياب اللاعبين يعني في وسط الميدان اللي يقدروا يخرجوا الكره بكل سلاسة. شكرا.